متابعين حلقتنا وبستقبل عبر الفيديو كول دكتور فؤاد الفتى، أخصائي أنف أذن وحنجرة، تنحكي عن انقطاع النفس والشخير. أهلا وسهلا فيك دكتور. ميرسي لك ويعطيك الف عافيه. ثانك يو. دكتور مشكلة. هلا بتحب نحكي بلش نفصل بالموضوع؟ ايه يلا بدنا نفوت تفضل. تفصيل بالموضوع. دكتور الشخير شو سببه؟ اوكي، هلا نحن مهم كثير نميز بين شيء اسمه شخير وبين شيء اسمه قطع نفس. وقت واحد يكون عنده شيء بيسموه قطع نفس او سليب ابنيا، اجباري يكون عنده شخير، بس مش كل واحد بيشخر اجباري يكون عنده قطع نفس. الشخير هو الصوت، يعني نحن ونايمين بيعمل صوت الواحد، كلنا بنعرف شو هو الشخير، يعني سامعينه ونعرف قديش هو مزعج، قديش اوقات البارتنر بيبقى بالاوضه بينشحط من اعطيني اوضه من ورا. هيدا الشخير. بس الشخير في يكون معه قطع نفس، في ما يكون معه قطع نفس، اللي هي كثير مهمه نميزها حتى نتعالج، لانه هيدي إلها عوائد، مش بس انه واحد بينشحط من الاوضه، إلها عوائد بتاثر على حياته كلها. كيف واحد امتين لازم مثل ما بقولوا جاسوسي على راسه، امتين لازم يفكر فيها. اذا هو بالنهار عم بحس حاله عم بيتعب كثير، عم بحس انه ذاكرته منا كثير منيحه، هو وعم بيسوق بحس حاله عم بيخفى، يعني هيدي مسؤوله كمان عن شقفه من الاكسيدامات يلي بيصيروا القطع النفس. هو كلهم عوارض لازم يخلوا الواحد يفكر انه لا، في شيء مشكل اكثر من الشخير. طيب هون دكتور قبل ما ساعتها نكفي لازم. بقطع النفس، الشخير عن شو ناتج؟ هل هو ناتج عن اللحمية، ناتج عن ضيق بمجرى الهواء؟ بس حتى نفسر كمان. مظبوط. الشخير هو وقت سقف الحلق يبلش يردف، يبلش يرج وتكون عم ناخذ نفس. امتى بتصير هيدي؟ هي بتصير وقت بيكون واحد عم يعمل مجهود زياده تيشرق الهواء ويتنفس، يعني بيكون عنده تسكير بالمنخار، الهواء منه بهالسهوله عم بفوت، فبقى بيفتح تمه وبيشد بمنخاره اكثر، وتيصير هالشغله بيردف سقف الحلق، بيعمل هذا الصوت اللي بنسميه الشخير. نعم. هيدا كيف بتصير نعم، الشخير. خلينا ناخذ اتصال ونرجع نعطي تفاصيل عن قطع النفس. الو. الو بونجور. يا هلا، تفضلي مدام. من فضلك بونجور لك للدكتور، فيني اسال سؤال مو معروف؟ اكيد تفضلي. ايه تفضلي مدام. سوري. ايه بونجور دكتور. بونجور مدام، سوري بس قطع الخط ما قدرت عندي اسمع. مشكله بزلعيمي، يعني هي ما صارت كثير من زمان معي، من شي سنتين تقريبا. شو ما اكلت لقمه وحده بتسكر لي الزلعه، يعني بدي اشرب مي نتفه تقدر هالاكل للان بزلعيمي انه يصرف ينزل منه. وفي مره عملت هلا ديبرسيون قوي، يمكن كنت اكلت شيء ناشف كثير او منقوشه او شيء. هلا شو ما بيكون عم بيصير معي هيك. بعدين سكروا زلعيمي وجربت اني اخذ نفس معاه كثير، صرت اشرب المي يرجع المي يظهر من تمي، يعني ما ينزلوا على الاكل اللي موجود بزلعيمي. وكنت بمول يعني، وطلبوا لي دغري اسعافات وما عاد فيي اخذ نفس واخذ بطريقه اعمل هيك. بقى كثير اتضايقت من هيدا. وبعدها الحاله معي من اول لقمه بحس انه خلص سكروا زلعيمي، بصير بشرب مي نتفه حتى ما يعمل لي وجع لمن بدي نزلهم. بقى شو العلاج له؟ شكرا لاتصالك مدام. تفضل دكتور. اوكي مدام. هلا هذا الموضوع اللي عم تحكي عنه حضرتك مختلف عن موضوع قطع النفس اللي نحن ونايمين، ما له علاقه بالاكل. حضرتك عندك اياها هي مشكله بالبلع. مشكله البلع لها كثير اسباب، يعني بدنا نتاكد من كل شيء، يعني من وقت ما بفوت الاكل على التم، على حجم الزلعيم، على اذا في رفلو ولا لا، يعني حموضه عم تطلع ولا لا، اذا الحركه تبع الاوتار الصوت عم بتكون مضبوطه، عم بيسكروا مضبوط يفتحوا مضبوط، اذا العضل تبع البلعوم مضبوط ولا في بقلبه كيس زياده. يعني هون في فوق 30 سبب اذا بدنا نفوت فيهم بالتفصيل مدام. بس بحاله حضرتك بنصحك لازم تشوفي طبيبك، لازم ينعمل نادور،
ولازم ينعمل كمان شيء بيسموه بارم فورم، يعني بيعطوكي مثل دواء بتبلعيه بيشوفوا كيف عم بيقطع من تمك لحديث معدتك وين عم بيعلي، وبتتعالجي على اساسها. بس هذا غير موضوع مدام. نحن هلا عم نحكي عن قطع النفس نحن ونايمين. فبقى شو بتحب نرجع شوي على ايه الموضوع؟ بدنا نرجع لقطع النفس دكتور. في درجات بعتقد بقطع النفس مش هيك؟ اوكي. مزبوط، في درجات بقطع النفس، يعني مش كل واحد قطع نفس ونايم يعني في عنا مشكل او ممكن تعمل له مشاكل. نحن تنقدر نعرف اكزاكتلي على القد شو المشكل، في شيء بيسموه فحص النوم، انه هو اذا بدكم اهم فحص عنا اياه لنتاكد اذا في قطع نفس وقديش قيمه هالقطع النفس. كيف بتصير؟ يعني في بينعمل بعده طرق، في ينعمل بقلب المستشفى، في بينعمل بقلب البيت. بقلب البيت رح احكي عنها اللي هي اكثر شيء عم تنعمل واذا بدك اهين شيء. بنحط له مثل سنسرز للمريض هو نايم بتحته، بتقيس لنا تخطيط القلب، تخطيط الراس، عضلات النفس كيف عم بيشتغلوا، الاكسجين بالدم قد ايه عم بيكون، كيف حركه الجسم هو نايم، واذا في شخير قديش قوته لهالشخير. ببين معنا قديش عم بيقطع نفس وقديش وقت قطع النفس. نحن تنقول انه في قطع نفس بده يوقف النفس مده 10 ثواني وطلوع، تحت ال 10 ثواني ما بتعتبر قطع نفس، كل شيء فوق ال 10 ثواني يعتبر قطع نفس. نرجع بعدين بنقيس كم ايفنت بيصير بالساعه، يعني كم مره بالساعه هيدا المريض بينقطع نفسه او بصف نفسه. بيطلع لنا مثل اندكس، مثل معيار بسموه ابنيا هايبوبنيا اندكس. وقت يكون فوق الخمسه نعتبره بوزيتيف، يعني اذا واحد 5 مرات بالساعه خف قوه نفسه يعتبر انه عنده مشكل ولازم يتعالج. وكل ما يعلى الرقم كل ما يكون عندنا مشاكل اكثر. اجمالا تحت ال 15 المشاكل تبقى قليله، يعني 15 مره بالساعه. وفوق ال 30 مره بالساعه يعني تخيلوا يعني كل دقيقتين مره بتصير، هيدي بتاثر وفيها تعمل مشاكل طبيه مهمه. يعني وقت اقول مشاكل طبيه مهمه انه فيها توصل لحديث مشكله بكهرباء القلب، فيها توصل لجرحى بالقلب، فيها توصل لجلطه بالدماغ. هدول مشاكل خطره كلها بتجي من وراء قطع النفس، اذا واحد نبهنا وعلاجها بيقدر يتفاديها. نعم، مشان هيك بدنا نقول يلي كل عنده مشكله بالنفس وبحس على حاله انه عم يوعى تياخد نفس او عم بيشخر زياده عن اللزوم، لازم يعمل هالفحص هيدا، فحص النوم، لحتى يعرف هو باي درجه تيقدر يتداوى مثل ما قلت دكتور. لانه بيؤدي لمشاكل خطيره. بدنا نقول انه هالمشكله هي مشكله رائجه، منا مشكله يعني عددها كثير قليل، مش هيك؟ مزبوط، هي المشكله انه منا مشخصه كفايه، بس هي رائجه ومكتره. وكل ما يكون واحد عنده نصاحه ووزن زايد كل ما تكون موجوده اكثر. يعني هو اكثر سبب مسبب للقطع النفس هو الوزن الزايد اللي بنشوفه بالعياده. نعم، مشان هيك بيصير بنبلش الضغط على منطقة، نجاهد. على هيدي المنطقة مش هيك؟ على منطقة الرقبة من العالي، ساعتها كمان بيضيق المجرى. مظبوط. طيب دكتور، عندي يعني كثير. بفكروا العالم النفس. سوري. نعم، عندي كثير أسئلة، عندي أسئلة عم توصلني ايوه. لعندي وعندي الناس كمان على التليفون. على السريع رح نجرب نقطعهم. في شي حل للشخير؟ في شي دواء بيخفف من الشخير؟ اكيد كله له علاجات، ان كان الشخير ان كان قطع النفس. بس واحد بده يعرف من وين جاي، نعم. من وين جاي التسكير، لانه بدنا نتذكر انه النفس مش بس المنخار، مش بس التم، مش بس كعب اللسان، مش بس بدايه الحنجره، هو المجرى كله من فوق لتحت. فبقى بده واحد ينفحص يعرف اكزاكتلي وين المشكله. اذا كانت مشكله بالانف بده يصلح الانف، اذا مشكله بالسقف الحلق بده يصلح سقف الحلق، اذا بكعب لسان بده يصلح كعب لسان. يعني كل المناطق بدها تتعالج. الشخير اغلبيته وقت واحد يخفف وزن، يعني سماكه سقف الحلق بتخف، بتخف كثير. نعم. وثاني شغله وقت ينفتح منخاره بشكل جيد كمان بتخف كثير. فهي بالنسبه للشخير. بس قطع النفس
وقت نقول سليب ابنيا اغلبيتهم بيبقوا جايين من سماكه كعب اللسان او بيبقى كعب اللسان راجع لورا. مشان هيك الوزن الزايد بيلعب دور كثير مهم، لانه هو بيتقله وبيكبره لهاللسان وبيرجعه لورا اكثر، بصير واحد عرضه اكثر يعمل قطع نفس. نعم. هلا في شغله ثانيه كمان مهمه لازم نحكي عنها، انه اعتبر واحد ناصح شوي منه كثير، اذا بيلاحظ على حاله شرب الكول ونام بدها تزيد قطع النفس كثير، اذا اخذ ادويه اعصاب ونام بدها تزيد قطع النفس كثير. ليش؟ لانه هو الكول والادويه الاعصاب بيرخوا العضله زياده، وتيرخى العضله بياخذ زياده حجم اكبر، كعب اللسان بيرجع لورا اكثر، فبقى بيعمل واحد قطع نفس اكثر. نعم. مشان هيك وقت يكون واحد عنده وزن زايد وقطع نفس ما بننصحه ابدا يشرب الكول قبل ما ينام او يخفف قد ما في ادويه الاعصاب. نعم دكتور، خلينا ناخذ معنا اتصالين ناخذ الاسئله. صباح الخير. الو بونجور. بونجور يا هلا. لو سمحت عندي سؤال للدكتور اذا بتريد. تفضل. دكتور يعطيك العافيه. دكتور هلا نحن عندنا مشكله انه هلا كنت عم تقول حضرتك انه وزن زائد او غير شيء، هلا وممكن يكون في غير حالات. هلا انا الوالد والوالده صراحه منهم وزنه مش زايد ابدا، بالعكس كثير ضعاف. وغير هيك الطريقه يعني اللي بيشخروا فيها طريقه كمان انه ما بيتعبوا ما بيشتغلوا، كبار بالعمر، فاني انه ما بيشتغلوا، يعني ما عندهم حتى هالجهد اللي بيعملوه كل نهار. فالطريقه اللي بيشخروا فيها كثير غريب، كثير قوي، يعني يعني مثل سيمفونيات على بعض. وماما اوقات بتفيق بالليل يعني مقطوع نفسها حرفيا، يعني بتفيق هيك، يعني هذا الصوت تعمل انه يعني نحن بنركض لعندها على الاوضه بنقول انه خلص بتفيق مصدومه. هلا هي عندها ضغط، عندها سكري، نفس الشيء لبابا. هلا هل هذا الشيء بياثر؟ هل مشاكل القلب بتاثر؟ وجربنا نحط لهم يعني جربنا نحط الالاستيك على النوز اللي بتنحط ما مشي الحال، نظبط لهم نومتهم ما مشي الحال. فجربنا كثير طرق وبعد يعني بعد مش عاد يمشي الحال، لدرجه عن جد بنفوت على الاوضه بنحس انه خلص عاد يختنقوا. فشو بنقدر نعمل؟ وثانك يو كثير اخذت من وقتكم. تفضل دكتور. اوكي ميرسي على السؤال. هلا بحاله الكبار شوي بالعمر بيصير في ترهل بالانسجه، يعني كيف بيصير في ترهل بالجلد ومن برا، يعني كمان من جوا بيصير في ترهل بالانسجه، وبيناتهم في ترهل بسقف الحلق. وما تنسوا كمان انه مع العمر الاسنان المانديبول الحنك بيصير يرجع شوي صغيره لورا، بيدوب شوي صغيره، بيرجع كمان كعب اللسان لورا. وتيكون عندنا هيك انه ما في وزن زايد، يعني ما في شيء تقدر يخسر المريض تيساعده، والمثل عم بتقول حضرتك انه المنخار مفتوح على الاخر، هون ما في حل واحد اللي هو بسموه السيبا، مثل مكنه بتنحط بالليل وقت يناموا، بتيجي مثل ماسك بنحط على المنخار، بيضغط الهواء لحتى يفوت بقلب المجرى. بمجرد ما في ضغط هواء، هذا الضغط هو بيكون مثل جبار، يعني مثل بيجبر اذا بدكم المجرى الهواء من المنخار لحديث الريه، بخليه مفتوح، بفوت الاكسجين مضبوط وما بقعد في قطع نفس. والسيبا هاي المكنه اللي عم نحكي عنها هي اذا بدكم اهم علاج موجود عندنا للقطع النفس. يعني في كثير عالم كانوا خسروا وزن بحاجه لهالمكنه، وفي عالم حتى لو خسروا وزن بضل يعملوا قطع نفس كمان بحاجه لهالمكنه. فبقى بحاله الاهل مثل هاي اللي عم تخبرني حضرتك، اكيد لازم نعمل فحص النوم تنشوف قديش قوه القطع النفس عندهم، ولازم يتركب لهم مكنه وتتركلج المكنه حسب شو بيبين بفحص النوم، فبهالحاله بيرتضوا. نعم دكتور، عندي أسئلة حول الماشين السيبا، بس خلينا ناخذ اتصال. بدي اقول انه في كتير اتصالات، رح نجرب ناخذ قد ما فينا، والباقي بعتقد الدكتور رح يكون جاوب عنه. بعتذر سلف لكل يلي ما رح نقدر ناخذ اتصالاتهم. الو بونجور. بونجور يا هلا. بدي احكي مع الحكيم. اكيد تفضل على السمع. حكيم بدي اسالك، انا لاحظت شغله مؤخرا، عندي مشكله هلا قطع النفس. هلا انا طولي مثلا متر و85، وقت عم بيوصل وزني 100 قطع ال100 بصير عندي بالليل هيدي قطع النفس، بقوم كانه عم بختنق رح موت. وقتها بيرجع بنزل لي 2 3 4 5 كيلو لنقول، بترجع بتوقف لحالها. شكرا. مزبوط، مثل ما حكينا يعني هي ريليتد للوزن كثير بيأثر، لانه هل 3 4 كيلو عم بيسائب الدهن فيهم على الارجح برقبتك، وتيسائب هذا الدهن برقبتك عم بيدفش لسان لورا، عم يساهم لك بقطع النفس. مشان هيك بحاله حضرتك
مفترض ما تتخطى ابدا الوزن، تكون كمان اقل من هيك فتحمي حالك. فبقى شغله كثير هينه عند حضرتك، يعني بدك قد ما فيك تتوقف بالاكل وتضلك بليفل معين وبيمشي الحال. نعم دكتور، بدي اسالك عن المكنه السيبا اللي قلت انه بتعمل ضغط لحتى الواحد يصير يتنفس بشكل صحيح. هيدي موجوده بلبنان، شو سعرها؟ صراحه موجوده اكيد. سعرها بدك بتشوف بالمحلات اللي بتنباع، يعني مش شغله الطبيب يبيعها يعني هيدي المكنه. بس اجمالا يعني سعرهم بيتراوح يمكن بين ال $400 وطلوع. فيعني ما عندنا مكنه رخيصه بالمعيار العالميه هلا $3 ولا سوبر غاليه، وفيها تخلص له حياته للواحد. يعني منا اوبشن عاطله. نعم، خلينا ناخذ اتصال كمان. الو. الو بونجور. يا هلا. بس بدي اسال حكيم كرمال إيه تفضلي، شو سؤالك؟ اوكي. ممكن مع كورونا. نعم. اوكي. رجع من بعد ما خلصت راح صوته، بعده لهلا رايح صوته. بعد الكورونا، بعد ما خلصت، يعني بعد ما صارت نيجاتيف، صح؟ مزبوط، راح صوته. راح صوتها نهائي مزبوط. ولا؟ بعده لهلا شفنا حكيم اوتار صوتيه، طلع عندها الاوتار ما عم بدقوا ببعض، كرمال هيك ما عم بيطلع الصوت. والسبب؟ قال له بده تعمل اورتوفونيست. بعده لهلا بعد ما مشي الحال. نعم، والسبب؟ بس بدي اساله شو المفروض، معقول يكونوا مثلا روايه تعبانين كمان؟ نعم. بالنسبه للاوتار الصوت والكورونا هيدي مزبوط شغله بتصير، يعني الواحد بيقدر يفقد صوته لعده اسباب، مش بس انه ما بيكون في حركه مزبوطه للوتر، اوقات كمان الوتر بيكون مورم، واثنيناتهم بيأدوا انه واحد ما يطلع صوته. بس بقدر طمنك، يعني مشان ما اقول لك 100%، ب 99% من الحالات بيرجعوا بيقلعوا. يعني هي عم نشوفها بعده اشياء، يعني مش بس قصه اوتار الصوت، يعني حتى السمع اوقات عم بخف، اوقات التوازن عم بيروح، اوقات يعني كله غير الشم، يعني مشاكل عم نشوفها بالانف واذن وحنجره بعد الكورونا. بس اجمالا العلاج اللي اعطاك اياه الطبيب هو مضبوط 100%. لازم ينعمل اورتوفوني، يعني ينعطى تمارين حتى نقوي هالعضلات يرجع يشتغلوا باسرع وقت ممكن، بس مفترض يمشي الحال. الادويه ما كثير لها معنى، وما خص الرية بالخبريه. يعني الادويه اذا واحد بده ياخذ شيء بيقدر ياخذ شيء للاسيب المعده تيخفف قد ما في، مثل الوهج اللي بيصير على الاوتار الصوت، بخفف عليهم شويه ضغط، بيساعدهم حتى يرجعوا يشتغلوا بطريقه طبيعيه. نعم دكتور، رح ناخذ بعد اتصال. الو. الو. يا هلا، تفضل. بدي احكي مع الدكتور بليز. عم يسمعك، شو سؤالك؟ بونجور دكتور، انا بس بدي اسالك سؤال، شو الفرق بين الاكسجين جنريتور والسي باب والباي باب؟ اوكي، بالنسبه للاكسجين جنريتور هو مكنه تاخذ الاكسجين من الهواء، تعمل له كونسنتريشن وبتعطيه للمريض بكونسنتريشن اعلى، ما بتضغط، يعني ما فيها ضغط هواء حتى تعطي ضغط للمريض، بتعطي اكسجين بكميه معينه، فيك تعطيها ب 3 لتر بالدقيقه، 5 لتر بالدقيقه بكونسنتريشن معينه عاليه بتبقى حوالي 90%. بينما السيباب هي مكنه بتضغط الهواء، مش ضروري يكون فيها اكسجين عالي، في يكون اكسجين طبعا الطبيعه اللي موجود حوالينا، بس هدفها هو ضغط الهواء يلي راح يعمل مثل ستانتنج، يعني مثل تجبير للمجرى تبع الهواء تيفوت الاكسجين مضبوط. البيت باب هي مثل السيباب بس فيها تعطي ضغط اقوى، وبيرجليش حسب اذا نحن عم ناخذ نفس ولا عم نظهر النفس. يعني بالحالات الاصعب اذا بدك البيت باب، بالحالات العاده اغلبيتها بيمشي بالسيباب. الاكسجين جنريتور يلي بيبقى عنده نقص بالاكسجين، يلي ما له علاقه بقطع النفس، اللي مثلا اللي عنده كورونا نعطيه اكسجين جنريتور، يعني بيبقى عنده نقص بالاكسجين، مش مشكله بالمجرى يلي عم بيوصل الهواء من التم او المنخار للريه، تبقى المشكله بقلب الريه بحد ذاتها، هون الاكسجين اللي بيشتغل. بس وقت يكون عندنا مشكله بتوصيل الهواء من الانف او التم للريه بدنا السيباب او البيباب. نعم
دكتور فتى، نحن بدنا نشكرك كثير، موضوع عن جد مهم، ومثل ما قلنا ببداية الحلقة ناس كثير بتعاني منه، وأوقات يمكن ما بنعرف مدى خطورته. مشان هيك بدنا نشدد على فحص النوم، انه ينعمل. هو فحص سهل، ما بيزعج، لأنه أنا كمان عملته. بقى ندعي الناس انه تعمل هيدا الفحص تتعرف قد ايه درجه المشكل اللي عندي. بدي اشكرك دكتور، اهلا وسهلا فيك. نحن هيك بنكون وصلنا لختام فقره سانتي. رح نحكي عن اهميه انه نقول لا بكثير من الاحيان، عن هالقوه المهمه لحتى الانسان يعمل اللي بيفكر انه هو صح ومنيح لإله. مع تاتيانا كتي بي بوزيتيف بعد شوي، خليكم معي.